نفسك نفس الفنان. ايش يعني فنان؟ فنان ايش؟ يعني مثل راح تصير بالايام القادمة، بجوز تطلع ممثل، بجوز محمد الشيخ. انت خلص هلا صرت فنان. بس انا ماني فنان. إيه، ما انت هذا الشيء اجالك من رب العالمين، صرت فنان مشهور. صح. مشهور ما اختلفنا، بس انا بحبها لحسنة بس ما برضى حد يشوفها. بس اسمعني كلمتين. ايه. هلا بدك تتأقلم على حياتك الجديدة. يعني إذا شفت شو اسمه حسنة، شاب عم بتصور معها بالشارع، شفت حسنة عم تحكي مع شاب. شو؟ ايش بك؟ شلون يعني؟ ولك يا شلون حبيبي يعني شاب يتصور؟ كلمتين. هلا يا فاضل، يا فاضل، حسن بيمشي بالسوق وحدا بيشوفه بيتصور معه وهي صارت ها، عم بقول لك. تمام، بس الزلمة ها زلمة، هديك حرمي. هو اذا حرمي؟ شلون يعني؟ بتعرف انت شو معنات حرمي؟ بتعرف شو معنات بنت؟ لك يا فاضل. مشهورة، صارت مشهورة. صارت مشهورة. هاي ما مشهورة، هاي مفضوحة. لا لا لا. لا يا لا حدا بيحكي. مشهورة. هذا بده عال. هذا بده واحد يكبس له الطوط مثل حسن. ولك يا فاضل ما بصير هيك. لك عم تقول لي مشهورة؟ لا عجي عندنا نحن الشهرة فضيحة. هاي تقول لي واحد يا يتصور حبيبي. معها. يا شلون حبيبي بس فهمني، انت هلا بدك تتعود على حياتك الجديدة. لك لا فضحت حد ولا شيء، بس عم بدل كلامك استفزاز ترى. ها؟ لا انا ما عم بستفزك يا حبيبي، هذا الواقع. ايش هو الواقع؟ ايش هو الواقع؟ حد يتصور معها، ايش العالم بدها تقول عنه؟ انت قل لي. شباب هي حسنة اللي بالتعليقات اللي عم تضحك، لازم انت تجيب قل العالم شو الطرف. بدها تحكي عنه؟ فلان والله حبيبته شاب، انا مثلا ماشي معها بالسوق يجي يقول لها بعد بس اذنك صورة. بس اسمعني يا ابو فاضل، بس اسمعني. قل لي. انتوا هلا فتوا على حياة جديدة، انت وحسنة. شلون؟ انت وحسنة فتوا على حياة جديدة، فاذا انت بتحبها بدك تتقبلها مثل ما هي. لك تخيل انا ماشي معها بالسوق، تمام؟ ايوه. وانت عم تقول لي يتصور فلان معها ومدري، انا ماشي معها وحاط ايدي، شلون يعني تقول من بعد اذنك صورة؟ شلون يعني؟ عادي بدك تتقبل هذا الشيء، واقع، خلص صارت فنانة. لا انت كلامك يعني مانك جاي من جنس المنطقية خالص. ولك يا حبيبي ما بصير. هاي حسن، ما احكي لك بصير يا كلمة. بدر، ما بصير. يا حبيبي يا أبو فاضل. بدر ما بصير يا بدر، اقسم بالله العظيم هيك ما بصير، حرام. كلامك مو منطقي. لك صارت مشهورة هاي يا عبد شرف يا حسن. بدر، ما بصير، حرام، ما بصير، حرام. لك تمام، انا معكم بهذا الشيء، بس خلص هي لك تخطط. هاي شرف، هاي شرف يا بدر. ابو تقول يعني طلي طلي، يعني والله العظيم حسن بيعطي دروس. ولك تمام تمام، انا معك. بعدين بيقولوا له ابو قرون يا بدر، والله هيك ما بصير. يعني انا ماني مقورن. ولك انا معك بهذا الشيء، بس هي تخطط خلص، صارت مشهورة، صارت فنانة، فهمت؟ مفضوحة. ولك يا فاضل. لك يا زلمه خليني علي من سوريا. مفضوحة يا زلمه. ما تقول لي مشهورة، هاي كلمة مشهورة لغير عالم. ولك يا حبيبي يا ابو فاضل، ترى ما بصير تحكي هيك، ها هدي واسمع مني وبعدين اعطيني بدر رأيك. بدر كلامك استفزاز. بس اسمعني وبعدين خلي انت احكي. قل لي. هلا بهذا الوقت الحالي ايه. حسنة صارت بنت فنانة. لك لسه بيرجع بعيد وبقول لي فنانة. احكي لك كلمة يا زلمة. بس افهمني. بدر بدر. لك دخيل ربك يا بنت سوريا. بدر بدر. ايه. هاي شرف وهي عرض، حرام، عيب عليك. لك هي حسنة اللي عم تدعمني. ولك دخيل ربك يا حسنة، ابوس ابوس. ليك على مرتك مطنوخة. ويني؟ ما بعرف. بدر. دخيل ربك يا حسنة. بتتبازق بحق الفلافل. هدي هدي يا حسنة هدي. يسعد دينك ما احلاكي. بدر. لك عم بتشكر، عم تدعمني. مين عم يدعمك؟ وحدة اسمها حسنة، حسابها خاص. ما هي، ما بتكون هي، كذب. هاي في كتير حسابات عندها باسمها. 100,000 متابع. في كتير حسابات باسمها. ولك دخيل ربك يا حسنة. بدر احكي لك كلمة يا زلمة. بدر. حبيبي عم بتشكر ترى. احترم مشاعر الزلمة يا بدر. عم بتشكر، ما عم بعمل شيء، عم بتشكر البنت. شوي تاني بدك تركب عليها. لا. إيه ما بصير هيك يا بدر، والله ما بصير. جاب العيد واخته للعيد حسن. إيه عيب عليك. ولك عم بتشكر، عم بتشكر. روح اتجوزها بال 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 لا بال بال بدي. لا بالله تروح تتجوزها. ما بتجوز. طلع حسن، انا فاضل حبيبتي رفيقي، ما بقى عندي هيك شغلات. بدر كلامك ترى مو منطقة، ها؟ يعني حاسك عم تجرحني ما بعرف. لا يا فاضل. لا هلا تقول لي لا وما. هلا بس سؤال، انا كمشهور وانت كفنان وحسنة فنانة، شلون إذا انا ماني فنان؟ انا شو فنان؟ ماني فنان. بس لك دخيل ربك يا حسنة، هدي بشرفك، هدي يعني هدي بجوز تصير حسنة مثل الام عصام وانت بتعرف. شلون؟ بجوز بيصير حسنة مثل ام عصام. سعاد بالحارة. لك لك دخيل ربك. شلون ايش دخل؟ سوريا تواخذيني ها. ايش جابها على التمثيل على الفن؟ عليها بقصاي. بيمثلوها. اسمع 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 فاضل، انا عم بحكيك شيء منطقي. ليك بدر، يعني انا ديك، يعني انت بس فيك فهمني، مثال. بس فهمني. انا ديك جيت يعني قصة الله وقصة حسن، فانت بجوز يعني اذا بدك تساعدني هاي هي. هاي تابعتها. حسنان عم تدعم؟ هاي هي؟ ايه هاي هي ايه. طب قول لها تضيفنا وتروح تفتح live. حسناء روح افتح ال live. حسناء انا ضفتك يا حسناء. حسناء، حسن ضافك وانا ضفتك، بس ان شاء الله ما يغار. ليش ليك بدي غار؟ بدر بتحكي بالحدود ها بدر، تعرفنا انا. افتحي live وتعالي معانا. هاي خطيبة الزلمة بدك تحترمها يا بدر. اكيد بحط على راسي مو اياها والله. لك دخيل ربك يا بنت سوريا. صرف عليه طون الله فلافل. هذا الكل يضيفه. خير الله صرف عليه فلافل. دم قلبي حاطط عليها. خليها تفتح live. مالك كلمة ليقوم عليها. شو مالي كلمة عليها؟ انا ابو الكلمة، انا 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 تفتح زلمة. live. قول لها تفتح live. افتح live ليك، روحي. روح روح افتح live. حسناء. عفوا لا تؤاخذني. هوب هوب يا خالد، هوب هوب يا خالد. الجولة الجولة. ارحب يا حكومة، ارحب ارحب يا سعد ربك. هوب هوب يا حكومة، لا تبع عيونك يا خالد. شباب ضيفوا لخالد، شباب يا رجال كله ضيف خالد يا رجال. شباب ضيف الداعمين كله والكل يكبس. والله العظيم يا فاضل قصة حبك رح تنكتب للتاريخ. اي والله. لانه حب صادق ونقي ووفي. وسندويشة الدبل، تفكر سندويشة الدبل رح تروح هيك، رح تتسجل عند الله ما بيضيع شيء بدر. رح تتسجل لاولاد اولاد اولاد اولادنا. ما بضيع شيء عند الله. ولك ليش يا خطي هلا كان 5000؟ المخفي. ولك خطي حسن. ايش بدي اسوي له بخطك بدر؟ لك كان 5000 شلون صار 600؟ هلا ارحب ارحب المخفي.